بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم معنا الحصة 9 من درس اللي خصصناه للماشينيزم اغريكول اللي كاين دارج ضمن السلسلة ديال لي فورماسيون على لاغرونومي اللي كنديروهم. دونك الدرس اليوم كيخص لو ماتيريال دو ريكولت، يعني الالات والمعدات اللي كنستعملوهم في الجني ديال المحاصيل ديالنا. دونك بين الماتيريال دو ريكولت كاين لا مواسونوز باتوز اللي غادي نطرقوا لها اليوم اون ديتاي. كاين كذلك لا غاشوز او لا سي لا ماشين اغريكول كي بيرمي داغاشي لي بيتراف les pommes de terre et les racines du sol, par exemple de la carotte. Il y a également le vibreur du tronc pour les arbres fruitiers comme l'amandier et l'olivier. Donc, comme vous pouvez voir des photos de la moissonneuse batteuse. Donc, la moissonneuse batteuse est une machine agricole automotrice conçue pour la récolte de plantes à graines, essentiellement les céréales, en une seule opération. Donc, comme vous pouvez voir, cette machine مخصصة لا ريكولت ديال لي بلونت اغرين، يعني الزراعات اللي فيهم الحب او الزريعه بحال مثلا لي سيريال، كدار هذه في اون سول اوبيراسيون. دونك لا موissonneuse batteuse elle sert à réaliser simultanément la moisson et le battage. دونك هنا كما قلنا كدار اون سول فوا، دونك دوز اوبيراسيون اللي هي لا مواسون اي لو باتاج. شحال هذيك كانت كل وحده كدار بوحدها. دابا dans un seul coup كنديروا les deux opérations, يعني avec un seul passage. Donc هنا nous avons un gain de productivité. La puissance de ce type de machine est de plus en plus importante. Elle est passée de 100 à 180 chevaux en 1980 à 200 vers 580 chevaux actuellement. Donc la puissance ديال هاد les machines غادي وكيتزاد، يعني حاليا بين 200 و 580 خيل اللي هو لا بويسونس ديال هاد لي ماشين اللي كاين دابا حاليا. On peut distinguer actuellement deux familles de moissonneuses batteuses différenciées par leur dispositif de séparation des graines. يعني دابا كاين جوج الانواع ديال هاد لي مواسونوز باتوز. الفرق بيناتهم فين كيتجلى في هذاك لو ديسبوزيتيف دو سيباراسيون دو غرين، هذا اللي كيفرق لينا تبان على لي غرين. دونك الاولى هما لي ماشين ديت كونفونسيونيل يوتيليز دي سوكور، يعني فيهم الغرابل، وكاين لي ماشين ديت نون كونفونسيونيل qui utilise divers dispositifs à base de rotor. Donc النوع الاول كيستعمل لي سكور، النوع الثاني كيستعمل لي روتور. دونك هنا غادي نشوفوا لي زورغان ديال هاد لا ماشين هذه اللي هي لا موسونوز باتوز. دونك كاينه برينسيبالمون دي زورغان دو كوب، وكاين دي زورغان دو باتاج، وكاين دي زورغان دو نيتواياج دو غرين، وكاين دي زورغان دو ستوكاج دو غرين، وكاين دي زورغان دو تريتمون دو لا باي. دونك كما قلنا كاينه خمسه ديال تيب ديال لي زورغان. دونك لي زورغان دو كوب كنلقاو فيهم لا بار دو كوب pour les céréales ou le colza. Pour ce dernier يعني le colza il est pourvu d'une scie du côté de droit. وكاين كذلك لي cueilleurs à maïs grain، وكاين لي convoyeurs. Donc trois organes de coupe اللي كاين. اما بالنسبه لي زورغان دو باتاج كاين l'accélérateur de flux، كاين لو باتور او لا لو روتور، كاين لو كونتر باتور، كاينه تيغ باي، وكاينه سكوور، يكونوا بين 4 و 5 سكوور. اما بالنسبه لي زورغان دو نيتواياج دو غران كاين لا طابل ا غران، وكاينه سوفلوري. بالنسبه لورغان دو ستوكاج دو غران كاين لا تريمي ا غران. بالنسبه لي زورغان دو تريتمون دو لا باي كنلقاو لو بوايور دو شومب سوكو، وكاين لي باربيور دو موني باي، وكاينه لا هاش باي. كما كتلاحظوا عندنا هنايا كنلقاو ديفيزور، هذا كيمكن لنا انه يحدد لنا المساحه اللي غادي نحصدوها. كاينه لا بار دو كوب كتلقاو هنا عندها بحال الستينات ولا المنشار، وكاينه هاد لو غاباتور، هذا هو اللي كيدور بحال اللي قلتي بحال هذيك كنا كنجمعوا هذا الزرع بيدانا باش كنقطعوه بالمنجل. دونك داك لو طرافاي اللي كان كيدار مانيول كديروا دابا هاد لا ماشين. كاينه لونغرونور، كاينه الفيس داليمونطاسيون هنايا، كاينه لا كابين دو كوندويت، لو موتور كاينه هنايا، كاين لي باربيور دو لا باي، عندنا هنا اليفاتور ا غران، وكاين ريزيرفوار دو غران ولا لا تريمي، وكاين هنا تيب دو ديشارجمون باش اون فوا داك ريزيرفوار تيعمر بلي غران كيجي ديك الساعه لو كاميون حدا هاد لوتي هذا. وهاد لو تيب دو ديشارجمون هو كي بيرمي انهم فيديو داك لا تريمي او داك ريزيرفوار ا غران داك الكاميون او لا ديشارجور، باش ديك الساعه كتبقى لا ماشين خدامه، وداك لو كاميون كيمشي كيخوي وكيرجع ثاني في نفس الوقت. دونك هنا واحد الشيما بلو ديتايي كتبين لنا لي زورغان ديال الموسونز باتوز. هذه مثلا ديال لا مارك ماسي فيرغسون. كما كنلاحظوا هنا كاين دي فليش اللي كيبين لنا لو فلو ديال لا غرين مع لي بي، يعني مجموعين، من بعد ديال لي غرين بوحدهم، بعد ديال لا باي كذلك هنا اللي بالزرق يعني ديال الريح،
يعني كاينه هاد السوفلوري اللي هي كتعطينا الريح. الدور ديالها هو انه كيبعد لينا التبن على الزرع ديالنا. دونك كما كنلاحظوا هنا لو غاباتور هو اللي كيدور كيجر ولا كيدفع داك لا بلونط ديالنا لجهه لا باغ دو كوب باش كتقطع لينا. كاين هاد الفيز داليمونطاسيون اللي كيدور وكيدفع داك التبن اللي تقطع مثلا باش يدوز هنايا في هاد الكونفويور. هذا الكونفويور كيدفعوه هنايا لهاد لوتي اللي هو الباتور. اون فوا تيطلع عاوتاني هنايا كيمشي لينا هنا واحد البلاصه فين كيدار لا سيباراسيون. دونك هنا عندنا لو سوكور ا موفمون التيرناتيف، وهنايا عندنا لو سوكور روتاتيف دي سيرفون لا باي كي ديغاج لا غرين. هنا كما كتلاحظوا لا غرين كيطيحوا هنايا في الكيسيون دو نيتواياج. اما بالنسبه لذاك الحص اولا التراب اولا هذا كيطيح هنايا تبن مع هذا السوفلور ديال الريح كيدفع لينا التبن باش كيخرج لينا هنايا. باش هنا كيخرجوا لينا لي بال ديال التبن ديالنا. دونك هنا كيخرجوا لي بال ديال التبن. هنا كاينه هاد ليليفاتور دو غرين اللي كيطلع لينا الزرع ديالنا لا تريمي او لا ريزيرفوار. وهنا كاينه واحد لو موتور اللي كيدفع ديك الساعاتي داك لي غرين باش انهم يخرجوا من هنايا في الديشارجور ويتخواو في داك لو كاميون اللي تيجي جوست اكوتي ديال هذا الشيء هذا. ديك الساعاتي كيمشي الكاميون كيخوي وكيرجع ثاني، وهاد لا ماسونز باتوز كتبقى خدامه. دونك هادو هما لي ديفيرون زورغان ديال لا ماسونوز باتوز. دونك لا ماسونوز باتوز كجميع الالات الفلاحيه خصها يدار ليها لو نيتواياج باش انه الامد ديال الحياه ديالها يكون طويل ونحافظوا عليها فيكو التكلفه ديالها طالعه. دونك هنا الفو نيتوايي لا ماسونوز باتوز بور ايفيتي لا ديسيميناسيون دي غران دادفونتيس. دونك كذلك كنطويوها باش انه الا كانوا دي غران ديال لي زادفونتيس او لي موفي زيرب كيبقاو لاصقين تما باش ما يدارش لا ديسيميناسيون ديالهم نعاودو نزرعوهم ويبقاو لينا في لابارسيل ديالنا. دونك كنيطوايو احسن قبل. دونك هاد النيطواياج كيدار في واحد لابارسيل اللي هي كتكون ما محروتاش، وديما كتكون النيطواياج كيدار والموتور ساكت بيان سور باش ما يكونش واحد لو ريسك الله يحفظ ديال لي زاكسيد. دونك هنا كاين واحد 9 ديال لي زيتاب كيلخصوا كيفاش غادي دار هاد لوبيراسيون ديال نيتواياج. دونك برومييرمون il faut positionner la machine sur une zone non cultivée، نحطوها في واحد البلاصه ما مزروعاش ولا ما محروتاش. دوزيامون il faut nettoyer le fond de la barre de coupe et le dessus du convoyeur. Troisièmement il faut ouvrir et vider le bac à pierre sur le convoyeur. Donc هنايا في la quatrième étape il faut ouvrir les trappes des pieds d'élévation et des vis de retour. La cinquième étape c'est nécessaire nettoyer l'intérieur de la trémée et ouvrir la trappe de vidange lorsqu'il est présente. La sixième étape, pour les machines conventionnelles, il faut nettoyer les grilles supérieures des secours, alors que pour les machines à rotor, il faut vérifier les trappes d'axe. La septième étape, il faut mettre la machine en marche et régler les vents, les batteurs ou les rotors على حسب type ديال la machine. Donc les batteurs à vitesse maximale tout en montrant et descendant plusieurs fois la barre de coupe et en faisant tourner la vis de vidange. Répétez cette action 2 fois ou le plus pendant 30 secondes avec des brefs arrêts entre les deux opérations. Arrêtez la machine. بالنسبة لا 8e étape, il faut arrêter la machine et attendre l'arrêt complet des différents organes. Là, il faut renfermer les trappes d'accès. بالنسبة la 9e étape, la dernière étape, il faut finir de nettoyer l'extérieur de la machine dessus et d'effectuer des broyeurs et de l'essuie arrière. Donc هنا كاين مجموعة المراحل كما قلنا باش كيدار النيطواياج ديال هاد لا ماشين ديالنا. وديما اهم حاجه انه الموتور يكون ساكت، ونديروا نيطواياج في واحد لابارسيل اللي هي نون كولتيفي باش نيفيتيو لا ديسيميناسيون ديال هادوك لي غرين ديال لي موفيزار. هنا عندنا واحد لا ماشين اخرى اللي هو لو فيبرور بنوماتيك بور لي زارب فوتي، بحال مثلا اللوز اللي هي معروفه بزاف كتستعمل وفي الزيتون الجن ديالهم. هنا كتلاحظوا هاد لورغان هذا اللي كيتباع بحال باراسول مقلوب. هذا الباش هذا il permet de récupérer هذوك لي غرين ديال الزيتون اولا لي فروي ديال الزيتون اولا ديال لاموندي اللي كيطيحوا. دونك باش ما يكونش واحد الكونتاكت مع لو سول. وكذلك لوبيراسيون ديال الغاماساج كدار دو مانيير فاسيل، دونك كنليميتيو علينا لي فور ولا مان دوفر. دونك بالنسبه لي ماشين اغريكول او لي زوتي اغريكول، دونك باش يبقاو لنا واحد المده طويله باش نحافظوا عليهم خصنا نديروا لونتروتيان اي لو مانتونونس ديالهم اي لا ريباراسيون ديالهم في الحاله ديال الا كان ان بروبليم فيهم. دونك هاد لي زوبيراسيون اي كونسيست في لو غانساج ا لو كلير او لا ا ليد ديال واحد لاسيد. كذلك لو نيطواياج
qui consiste en le lavage et le remisage. كذلك il faut enlever la poussière à l'aide d'une soufflette. يعني يكون واحد الكمبريسور دو هو دي بي، هذا كيحيد لنا التراب والغبره اللي تسكن على لي زونجان ديالنا. كذلك لونتروتيان كونسيست في لو فيدونج اي لو غريساج اي لو فيت كذلك دو غونفلي لي بنو باش نيفيتيو الا ما كانوش نغونفلي مزيان كيكون لا كونسوماسيون ديال لينيرجي طالعه. كذلك لا ريباراسيون دي ماتيريال اغريكول بوندون ليفير، يعني في الوقت اللي كيكون الماتيريال ما خدامش كنديروا لا ريباراسيون ديالو. مثلا كان شي اورغان يوزي او لا كاسير كيدار له الشونجمون ديالو. دونك هنا كنكون وصلت لافان ديال الفيديو. كنتمنى انه درسنا الاعجاب ديالكم وانني حاولت نوصل لكم المعلومات بواحد الطريقه اللي هي بسيطه. واللي باقي ما تابوناش معنا يتابونا ويفعل زر الجرس بالجديد، واللي عجبو الفيديو يدير ليه جيم ويبارطاجيه مع الاصدقاء ديالو باش تعم الفائده ونحاولوا نشجعوا المحتوى الهادف. وتبارك الله عليكم، والمره الجايه ان شاء الله